أهلا وسهلا. بطبيعة الحال يوم جديد، فلوق جديد. إنسان ما خسر والو، ما حد. الجو يعني ماشي بارد، يخرج للطبيعة يعمل فيديو ولا يصور صور. كاين السيارات هنا موجودة، السيارة ديالي من بينهم، لأن الجو مزيان. الناس كتجي لهاد الجزيرة الصغيرة، جزيرة جد خلابة، كتسمى وتران صاري. خليكم معايا. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أتمنى أن تكونوا بخير وبصحة جيدة، ونطلب من الله سبحانه وتعالى أن يزيل عنا وباء جائحة كورونا، الكابوس الذي أرعب العالم لمدة طويلة. ونطلب من الله سبحانه وتعالى أن ترجع المياه إلى مجاريها. الساعة الآن تشير إلى 6:30 مساء بتوقيت فنلندا. قلت قبل ما ارجع المنزل ندير دوره في هالجزيره هذه. كيجوا لها الناس الان من اجل الرياضه، يعني رياضه المشي، السمك، صيد السمك، او يعني الشواء الجريلي، لانهم كيستغلوا هاد الفرصه هذه. ما حد الجو يعني ماشي بارد بزاف. خليكم معايا. لاحظوا معي من فضلكم الان ما روعه هذا المنظر. يعني هاد الطيور ديال البط الصرصة راها في المياه، لأن هاد الفترة ديال غروب الشمس. منظر جد رائع، منظر جد رائع. هي كاين وحدة هنا كتصور. لاحظوا مدى صفاء المياه وصوتها الجميل. الطيور تلعب الآن. راه كاينه واحد السيد راه كتعطيهم بعض الطعام هنايا. مم. انا نسيت ما جبتش معايا بعض الطعام، يعني باش اطعم الطيور. مم. رائع جدا. مم. جميل جميل جدا. كنشكرو يعني جزيل الشكر اليوتيوب اللي عطى الفرصة للناس باش تاخذ صور وفيديوهات اللي كتشاركها يعني مع العالم بأكمله، خصوصا في مواقع التواصل الاجتماعي، فيسبوك، تويتر، إلى غير ذلك. وكاين بعض الفيديوهات اللي كتكون عندها المشاهدات أكثر من مليون مشاهدة يوميا. بطبيعة الحال يعني القنوات الصغيرة كتكون عندها يعني النسبة ديال المشاهدات قليلة، باش ما كيكونوش عندهم المشتركين والمشتركات بزاف. والله منظر جد رائع. جو جد رائع لأنه لم يدخل فصل الشتاء، الفصل الحقيقي، فصل الثلوج والظلام والاكتئاب بعض المرات. حتى هنا راه كيتواجدوا بعض الطيور، لأنه الآن تقريبا يعني وقت غروب الشمس. لاحظوا معي مدى جمالية الطبيعة. خلق الله سبحانه وتعالى.
الطبيعة ليست من يعني إنجاز الإنسان، ولكن الله سبحانه وتعالى أراد أن تكون هكذا الطبيعة. تروى موجودين ناس هنا، راه كتمشى، يعني راه كاين موجودين ناس يعني في هاد الجزيرة الصغيرة، الناس كتمشى بوحدها ولا مع الحيوانات. وفي الجهة الأخرى يعني تقريبا حوالي واحد 500 متر كاين يعني شي 3 مناطق، يعني إلا بغيت دير فيها الشواء. الحطب موجود هناك، المكان مثقف، يعني الأمور جد مضبوطة. كاين يعني الناس هنا كاين موجودون. هما الطيور الآن يخرجون من الماء يلعبون. غادي نقرب نشوف إلا قدرت نصور عن قرب. ما أجمل هذا المنظر، والله العلي العظيم. هي وحدة راح على برا، واحد هاي بطة اسمها الصرص، هاي هي راجعة على المياه. الأصدقاء والصديقات، غادي تكون هذه هي النهاية ديال الفيديو ديالي. نتمنى لكم الصحة والعافية، ونتمنى يعني تشوفوا الفيديوهات ديالي في المستقبل. مع السلامة.